Alors, on va commencer. Oui, monsieur. Alors, maintenant, on va corriger l'exercice 8. La question 1, c'est étudier les variations de G. Donc, J'ai pris. voilà. G, c'est quoi déjà? Donc, G de X, c'est شحال يا ناصر X تسناو استاذ انا معاك نجبدها. شي واحد اخر يعاوننا. انا دابا غنجبد دغيا. Plus 1 moins 2 ln de X. G de x au cube. لا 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 لا. X plus 1 moins 2 ln de x. بلاتي حنا مالناش خصنا نرجعوا. هي هذيك. X plus 1 moins 2 log de X. Donc, étudier les variations de G. Donc, comparé à la question précédente, on a G dérivable. اش من مجال علاش ديريفال؟ R. الله اكبر. شنو R plus sur R plus sur 0 plus l'infini 0 x كلي R plus راه داخل فيها 0 خاصكم تحيدوا 0 دونك غنديروا 0 plus l'infini ولا نديروا R plus étoile باش نخرجوا 0 علاش يا مسيو ما فهمتش؟ علاش يا مسيو؟ Le logarithme, il est défini sur quel intervalle? Sur 0 plus l'infini. و x و plus و x راه r. يعني نديرو موان انفيني انت 0. الدومين ديفينيسيون غادي تفرضوا اللوغ. دونك انت مثلا ملي غتقول x ابارتي دي اف غادي تمشي تشوف شنو عندك. الدومين ديفينيسيون كتشوف واش عندك اللوغ، داكشي داخل اللوغ خصو يكون ستريكتوم بوزيتيف. واش عندك كسر داكشي خصو يخالف زيرو. واش عندك جذر غاسين داكشي تحت من الغاسين خصو يكون اكبر ويساوي زيرو. اذا انت فاش غتحدد الدومين ديفينيسيون ديالك عندك اللوغ غتقول اكس خصو يكبر من صفر. اذا الدومين ديفينيسيون هي 0 بلس انفيني. هذيك بولينوم ما غاديش تسوق ليها لان ديفينيسيون ار. متفقين؟ واضح ناصر ولا لا؟ ياك ناصر اللي كان كيسولني. Oui. Pour tout x strictement positif, on a g' G' de x égale 1 moins 2 sur x. Moins 2 fois la dérivée de log de x, il y a 1 sur x. Donc, il y a 1 moins 2 sur x. Donc, il y a x moins 2 sur x. Donc, et comme X annule 2. Quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini, x est positif. X en ordre de 0 plus l'infini. Donc, g' de x est le signe de x moins 2. x moins 2. Bien. Donc, donc g' de x annule O. Donc, déjà, dans mes définitions, c'est qu'on 0 plus l'infini. Donc, g' de x reste positif. Il y a un échelle à x moins 2, mais il y a x moins 2 positif. يعني من غير x fait 2 اذا x fait 2 يعني هي 2 الفوق يعني هنا غتكون هذه بوزيتيف يعني ما تبقى في الانترفال غندير موان دونك اذا هنا لي فارياسيون دو جي اش غادي ندير هنا غادي ندير اش دي كرواسونت وهنا كرواسونت ليماج ديال 2 هي 3 راه ما طلبوش منا طابلو دو فارياسيون. Il suffit de dire que la fonction est décroissante sur 0,2 et croissante sur 2 plus l'infini. D'accord? Oui. On a un tableau de variation, donc on peut dire les variations. F négative sur 0,2, donc elle est décroissante, positive sur 2 plus l'infini, donc F est croissante sur 2 plus l'infini. Donc on demande la question suivante. Je peux dire la question suivante. La question suivante. Vérifiez que J dit L2 égale Ln de 2. La question suivante, vérifier que J de 2. Voilà. نمشيو J نعاودو ب 2. واخا غنرجعوا ل شنو غنديروا شنو هي جي ديال 2 نمسحوا بعدا هذا الشيء هذا
Donc G de X كانت عندنا هي X plus 1 moins 2. Plus 1 moins 2 ln de x. دابا غادي نحسبوا H في la question B. G ديال 2 شنو هي؟ 3 moins 2 L. Moins 2 ln de 2. Il y a 3, on a montré que c'est 3. Moins 2 ln de 2. ياك ln de 2. هما شنو عاطينا؟ ln de 2 وي هما اش عاطينا؟ هذه نقدروا نكتبوها اش؟ هذه نقدروا نكتبوها هي ln ديال E à la puissance 3. D'accord? 3 sur 2 L. وهذه نقدروا نكتبوها ln de 4. لأن 2 طلعوها هنا تولي 2 au carré. ياك ومن بعد اش غتولي عندنا ها هي لأن عندكم واحد بروبريتي log de A moins log de B. Moins f de p هي ln de a sur هي اللوج هي ln de A sur ln de B. لا ماشي ln de B. ln de A sur B. a sur Il y a ln de E à la puissance 3 divisé par 4. ياك ملي صافي مزيان من بعد كيطلبوا منا لو سين دو جي ما تنساوش اش لقينا ان جي دو اكس ديكروسونت من هنا حتى ل 2 وهنا جي دو 2 وهنا كروسونت اكس جي دو اكس يعني الا كانت هاد لا كونتيتي بوزيتيف اذا كانت جي ديال 2 بوزيتيف اش غيوقع اذا كانت بوزيتيف بمعنى بحال الا عندك شي فونكسيون هكا دايره ياك كتجي مثلا حتى الصوره ديال 2 وكتكون بوزيتيف مثلا الصوره ديال 2 هذه هي 2 يعني بحال الا قلتي لا فالور مينيمال بوزيتيف يعني لا فونكسيون ديما غتكون فوق من لاكس دي زابسيس يعني ديما بوزيتيف لا فونكسيون جي اذا هنا الا بينا بلا هاد لا كونتيتي بوزيتيف غنستنتجوا بلا لا فونكسيون جي بوزيتيف داكور شنو غنقولوا هنا هنا ln de E à la puissance 3 sur 4 est une valeur minimale. ياك ولا لا؟ Minimale de G sur l'intervalle 0 plus infini. Donc, pour n'importe quel choix x dans l'intervalle 0 plus infini, G positif. Croissant. G de x غتكون كبر من la valeur minimale ديالها اللي هي ln de E sur 4. دابا or حنا اش كنعرفوا بلي راه E كبر من 2 ياك ولا لا؟ لان E تقريبا كيساوي 2,71. دونك اش غتولي عندي هنا E à la puissance 3 غتكون كبر من 8 يعني الا قسمناها على 4 دونك E à la puissance 3 divisé par 4 غتكون كبر من 2 دونك واش غنستنتجوا بما ان هذا كبر من 1 دونك اش غنقولوا E à la puissance 3 divisé par 4 غيكون كبر من 1 عرفتي علاش كندير هذا الكالكول لان نتوما في الكونكور ممنوع عليكم كالكولاتريس فهمتي يعني تقدر تبين هذه بوزيتيف بهذه الطريقه دونك غادي ندخل اللوغ غتولي عندي اللوغ ديال E à la puissance 3 divisé par 4 كبر من اللوغ ديال 1 وشحال هو اللوغ ديال 1 0. دابا لاحظتوا علاش خديت هنايا 1 شي واحد غيقول لي علاش هو خداها كبر من 2 علاش ما خلاش 2 ودخل اللوغ دو 2 خديتها 1 باش تجيني ديريكتومون 0 لان 2 كبر من 1 اذا هاد لا كونتيتي كبر من 1 وغندخل عليها اللوغ غتعطيني ديريكتومون 0 اذا هاد لا كونتيتي بوزيتيف اش غنستنتجوا دونك quel que soit x dans strictement positif راه جي دو x غتكون strictement positif واضح وي مزيان ما كاينش شي كيسيون ياك on passe نشوفوا la question suivante donc غندوزو دابا لا فونكسيون f de x اللي هي f de x كتساوي x plus log de x moins log de x au carré calcul limite de f de x عند 0 plus et interpréter géométriquement le résultat هنا غتزيدو 0 plus ضروري لان غير نسيتها هنا 0 plus صافي alors نمشيو alors شحال كان الرقم ديال السؤال واش نقدروا 3 شحال كان الرقم ديال السؤال هو 3 ياك ولا فونكسيون شنو هي لا فونكسيون هي f de x كتساوي x plus ln de x x plus ln de x moins ln de x à la puissance 3
فوالا موان ln دو اكس او كاري. دونك حنا دابا الا بغينا نشوفوا الليميت ديال اف دو اكس كون اكس تون فيغ زيرو، هذوك الخطره اللي فاتت كنا شفنا لي ليميت ديال اللوغاريتم. اذا شنو غتخرج لنا هذه؟ موان لانفيني ياك، وهذه زيرو، وهنايا غتخرج لنا موان لانفيني او كاري هي لانفيني ياك، ومع هاد الموان غتولي موان لانفيني. اذا موان لانفيني دابا هادي شوف نعاودو بشويه بشويه. دونك هنا هادي غتمشي لموان لانفيني ياك، تنحيد عليا ما كتبانش لكم هاد لابارك حلا ياك؟ لا. كتبان لكم عاديه. دونك هادي الطون فيغ موان لانفيني، هاد اللي الوسط هادي كتمشي لموان لانفيني، ولكن مع الكاري غتولي بليس لانفيني، ومع هاد الموان هنا غترجع موان لانفيني. اذا غتولي عندنا موان لانفيني موان لانفيني اللي هي موان لانفيني. اذا النتيجه ديال هذه هي شحال؟ نعوض بعدا، هي x plus ln de x moins ln de x carré égale moins l'infini. On a la justification d'y car limite de x عند 0 plus هي 0 et limite ديال log de x quand x tend vers 0 plus هي moins l'infini، وزيد معها كاع علاش لا limite ديال moins log x au carré عند 0 plus حتى هي كتعطينا moins l'infini. صافي. l'interprétation géométrique بحال ما شفنا قبل عندنا limite ديال f de x en 0 plus égale moins l'infini, donc asymptote horizontale. la droite سكتينا فاطمه زهره سكتينا شويه. donc la droite d'équation x égale 0 est une asymptote ياك horizontale. لا ماشي horizontal vertical vertical. ياك حفظوهم هذوك. صافي. شوفوا la question suivante. La question suivante هي صافي درنا l'interprétation géométrique. دابا غندوزو ل B. Calcule la limite de f de x en plus l'infini puis la limite de f de x sur x peut interpréter géométriquement les résultats obtenus. هادو les branches infinies هادو. D'accord, les branches infinies. استاذ باقي عندك هذاك الريزومي ديالو؟ وي باقي عندك هذاك الريزومي اللي عطيتينا ذاك العام، صورتي لينا ولا حشي في الجروب؟ ولا ريزومي وكاين بالفيديو ديالو الا بغيتي تصنت ليه. راه هذاك الريزومي ديال لي برونش انفيني راه فيه كاع لي زيكزامبل اللي يمكن يطيحوا لك ديال لي برونش انفيني. انا راه ماشي كنصيفط لكم شي حاجه، راه ملي كنصيفط لكم شي حاجه حاولوا تقراوها الا عندكم الوقت. الا كنتم فاهمين داكشي الله يعاونكم. دونك غندوزو لا كيسيون بي. دونك شنو عندنا اون ليميت. المهم انا نعاود نصيفط لكم ثاني هذوك لي برونش، ولكن صافي راه تلقاو في الجروب ماشي طالب لنا الليميت عند بليس لانفيني هي شحال. شكون اللي كان كيهضر معايا؟ شوفاني. انا غنصيفطهم لك انت، غنعاود نصيفط لك هذاك المناق ونصيفط لك الجروب. الا بغاهم شي حد اخر راه غادي يعاود يقولها ليا، وسينو غتقلبها في الجروب غتلقاها. الوغ لا ليميت دو اف دو اكس سي كوا؟ x plus ln de x moins ln de x au carré. اذا الا جينا نحسبوا هذه الليميت ديالها شحال؟ هذه بليس لانفيني وهذه حتى هي بليس لانفيني، ولكن هذه موان لانفيني مع هاد الموا تكون موان لانفيني. اذا بليس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. شنو غنديروا؟ نعملوا باكس. نعملوا باكس ونعملوا كاع باللوغ اكس. نعملوا باكس. ها انتم لاحظوا معايا اش غنديروا. شنو قلنا في الرابيل ديال شنو قلنا ديك الخطره؟ قلنا انني عندي الليميت ديال لوغ دو اكس بليس لانفيني كتساوي بليس لانفيني. ما خدماتش هي، كنحاول نفكر فاش الليميت ديال لوغ دو اكس على اكس اون بليس لانفيني كتساوي زيرو. اذا نحاول نخدم بهادي. دونك الا درت دابا الليميت هنا ديال اف دو اكس quand x tend vers plus l'infini. دونك شحال غتخرج ليا؟ دونك الا عملت باش غنعمل لوغ اكس نعمل اكس نعمل باللوغ
لا لا بلاتي نعملوا باللوغ لا كاع عملنا باللوغ اكس ما مارش با ال دو ولا اكس إكس على اكس على ال دو اكس نديروا بلس اكس واحد نعملوا كاع moins Ln اكس ال دو اكس شنو لا سا مارش با راه غنخدموا بالخاصيه العامه دونك انا اش غيبقى عندي هي 1 سور ال دو اكس سي سا de X. وهنا Plus 1 بلس sur 1 X. سور اكس وهنا On a sur X. موان ال دو اكس سور اكس Sur X. سا مارش هادي ولكن سا مارش با عرفتوا علاش لان هادي غتبان بلس انفيني وهذه زيرو هذه زيرو كلشي زيرو زيرو فوا لانفيني راه حتى هي فورما ديتيرميني اذا كاين واحد لا بروبريتي ال دو اكس اب اكس نعملوا باش عاد ال دو اكس غتخرج نعملوا باكس بلس لانفيني فوا موان لانفيني في الاخر اش غتبقى ال دو اكس عمل ال دو اكس نعمل ال دو اكس اه انا نخليكم الحريه ومن بعد غادي نشوفوا شنو غنحلوا كيفاش غنحلوا المشكل عاد تسمع جرب معنا ال دو ال دو اكس غتبقى عندك هنا فاكتور دو اكس سور ال دو اكس غتبقى عندك هنا شحال اكس سور ال دو اكس هي بلس انفيني زيد بلس 1 بلس 1 وهنا موان ال دو اكس شنو بلس لانفيني ها شنو بلس لانفيني الاولى هذه الاولى عطيك بلس انفيني وهذه موان انفيني ثاني فورما ديتيرميني باكس السد دونك راه كاين عندكم واحد لا بروبريتي انتبهوا اشنو قلنا واخا تكون عندك كاع شي عدد هنا 2 ولا 3 ولا 4 غتبقى ديما هذيك كتساوي زيرو صافي اذا غنعملوا باكس وصافي بعد بغيتو نجيستيفيوها دونك غادي نجيستيفيو علاش ان هاد ليميت عندنا او كاري كتساوي زيرو دونك ناخذوا واحد شيت نتوما بالنسبه لكم لا انتبهوا معايا نتوما بالنسبه لكم راه عندك تيوريم دو كرواسونس كومباري اش كتقول لك كتقول لك مثلا اكس مع ال ان دو اكس لا ال ان دو اكس هو اللي تحت ال دو اكس علاش بمعنى الا عندك ال ان دو اكس على بيسونس ا بوزيتيف على اكس على بيسونس بي راه لا ليميت ديالها اون بليس انفيني سي توجور زيرو ولكن الا بغيتو تجيستيفيوها بحال داكشي اللي لقيتو في الباك راه يمكن نجيستيفيوها اش غنديرو دابا هنا نمسح بعدا هادشي ياك غادي نعمل غير باكس غتبقى واحد غير باكس اش غيبقى عندي غتبقى عندي هنايا 1 واحد ال ان دو اكس اكس موان ال ان دو اكس اكس او كاري اذا دو اكس كاري سور اكس دابا هادي راه غتمشي لزيرو هذه خاصيه معروفه وهذه غتمشي حتى هي لزيرو دابا غنقول لكم علاش وهذه غتمشي بليس انفيني دونك النتيجه هي بليس انفيني ياك كار لا ليميت ديال x en plus l'infini égale plus l'infini et la limite ديال ln de x sur x en plus l'infini égale 0 وغنمشي دابا نجيستيفي الاخرى et la limite de ln de x au carré sur x quand x tend vers plus l'infini نقدر نكتبها هي شحال هي الليميت quand x tend vers plus l'infini حنا كنعرفوا باللي ln de x نقدروا نكتبوها هي 2 ln de racine de x علاش لان هاد الكاري اللي عندك هنا يمكن تطلع الفوق واذا طلعت فوق الكاري راه غتحيد لك الغاسين وتبقى عندك اللوغ دو اكس واضح ولا لا وي واضح اللي ما فهمش يقول لي ما فهمتش واضحه ياك انا نستبعد دونك دابا لاحظوا معايا شوف الا بغيت ندوز من هذه لهذه اش غندير غتطلع هاد 2 الفوق غتقول لي هي اللوغ ديال غاسين دو اكس او كاري وهذا مع هذا راه هو اللوغ دو اكس يعني اللوغ دو اكس ديما نقدر نكتبها هي 2 اللوغ ديال غاسين دو اكس اذا عندي هنايا هاد اللوغ دو اكس اللي لتحت غنكتبها هي 2 ln دو غاسين دو اكس او كاري لو تو او كاري اذا وهاد الاكس اللي لتحت هذا الاكس اللي تحت نقدر نكتبو غاسين دو اكس او كاري اذا اش غتولي عندي هذه هي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 2 ln de racine de x divisé par racine de x وغنشرك كلشي او كاري كلشي درت هاد الكاري شركتو مع هاد الكاري بحال الا عندك ا كاري على بي كاري راه كتساوي ا على بي لو تو او كاري دونك من بعد اش غادي ندير غنحاول نوضع واحد بتيت شونجمون دو فاريابل غنوضع مثلا تي كتساوي racine de x
بيان سور الا كان اكس كيمشي بلس لانفيني راسين ديال بلس لانفيني بلس لانفيني يعني تي تا هو غيبقى يمشي بلس لانفيني وغتولي عندي هي 2 ln دو تي ديفيزي بار تي لو تو او كاري. اذا الا رجعتوا لهاد لا بروبريتي اللي قلت لكم هذه نيت على بلاص دو اكس عندي تي غتعطيني زيرو لان الليميت ديال هذه زيرو ما عنديش اس هنايا دونك غتبقى عندي 2 فوا 0 او كاري هي زيرو. صافي واضح. ندوزو دابا لحاجه اخرى. شنو طالبين منا من بعد؟ ثاني ليميت ديال اف دو اكس على اكس. نقدروا نخدموا نخدموا بهذاك الشيء اللي كان عندنا. دونك ليميت ديال اف دو اكس على اكس ما قلتش شحال السؤال ولكن غنديروا ليميت ديال اف دو اكس على اكس. كنا ديجا مع اكس 2b. لا كيسيون دو بي هي شحال؟ كنا ديجا معملين اكس خرجت لينا هي 1 بلس ln دو اكس sur x moins ln de x au carré sur x نقسموها على x. دونك هذاك x غادي يمشي اش غيبقى لينا هي الليميت اون بلس انفيني ديال 1 بلس ln de x sur x moins ln de x au carré هي 1 دونك هي 1 كار ديجا بينا ان هذه نتوما غتكتبوها كار هذه طون فيغ زيرو كتبوا كار ما ديروش هكا كما كندير انا دي طون فيغ زيرو. صافي انا ديجا مونطري ان هذه طون فيغ زيرو. متفقين؟ وي. دابا لا كيسيون سويفونت شنو هي؟ صاد هذيك ln de x au carré sur x égal 0 خاصنا نديرو بحال الديمونستراسيون اللي درتي انت ايكال 0. دابا تصوري معايا الا جا قال لك مونطري كو ليميت ديال هذه عند بلس لانفيني كتساوي زيرو. هو ضروري غدير هذه الطريقه اللي درت انا سينو الا كانت عندك هذه غير مخشيه مع التمرين وداك الشيء غتستعملي باغ كرواسونس كومباري غتقولوا لي باغ كرواسونس كومباري انت غتفهمي واش باغي تبينها ولا لا. صافي تعرف في سؤال اكسبليسيت بحال هكا ديروها. صافي واخا ندوزو دابا دونك سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي بلاتي دابا بي انتربريتي جيومتريكوم لو ريزولتا اوبتوني مازال خصنا نكملوا ياسر لان هذا ما كافيش. دونك فاش لقينا نديرو اف دو اكس موان يغريك فوالا خصنا نحسبوا. دونك تابعوا معايا في لي برونش انفيني ملي كنحسبوا ليميت ديال اف دو اكس عند لانفيني كنلقاوها على انفيني كنحسبوا ليميت ديال اف دو اكس على اكس لانفيني كتساوي ا كندوزو نحسبوا ليميت ديال اف دو اكس موا ا اكس عند لانفيني. داكوغ الا لقيناها بي راه عندي اسامبتوت اوبليك. الا لقيناها لانفيني كيكون عندي دي برونش بارابوليك دو ديريكسيون لا دغوات y يساوي ا اكس. بالنسبه للناس اللي مازال عندهم مشاكل في لي برونش انفيني راه صيفط لكم واحد الملخص في واحد التمرين ومصحينه في ذاك لا فيديو عاودوه بشويه عليكم. اللي ما عندوش مشاكل طون ميو. اذا غندوزو نحسبوا هنا لا ليميت ديال اف دو اكس موان ا اكس يعني موان 1 فوا اكس يعني موان اكس اون بليس انفيني. بيان سور غادي رومبلاسي لا فونكسيون ديالها اللي هي بلس ln دو اكس موان ln دو اكس او كاري موان اكس. اذا غتبقى عندي هي ليميت اون بليس انفيني موان اكس دو لوغ دو اكس موان لوغ دو اكس او كاري. نقدر نعمل باش لان ما نقدرش نحسب ديريكتومون لان هذه بلس انفيني وهذه موان لانفيني. دونك غنعمل باش غنعمل باللوغ دو اكس فاكتور دو 1 موان لوغ دو اكس. دونك هذه بلس لانفيني وهذه موان لانفيني بلس 1 ça fait moins l'infini plus l'infini fois moins l'infini ça fait moins l'infini car la limite de log de x en plus l'infini c'est ça marche. Oui نعم ما سمعتكش يا ياسر. درتي لا ليميت كونستون فيغ بلس لانفيني قلت لك درتي لا ليميت كونستون فيغ بلس لانفيني ما درتيش ديك ديال فالور ابسولي حيت انا ما عطاوناش. لا راه شوف راه عندك دومين ديفينيسيون هو 0 بلس انفيني. صافي غدير البرونش في 0 درناه ياك بقى لك دابا البرونش بلس انفيني ما كايناش موان انفيني اصلا. هذيك اللي هضرنا ماشي باش هي معرفه موان انفيني وبلس انفيني فونكسيون راسيونيل باردون فهمتي. دونك شنو لا كونكليزيون هنايا؟ هنا غتجمعوا كاع المعطيات اللي لقينا
لقينا الليميت ديال اف دو اكس عند بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. لقينا الليميت ديال اف دو اكس على اكس عند بلس لانفيني لقيناها واحد. وحسبنا الليميت ديال اف دو اكس موا اكس عند بلس لانفيني لقيناها كتساوي بلس موان لانفيني باردون. دونك اش غادي نقولوا كونكلوزيون branche parabolique. دونك سي اف admet une branche parabolique, Direction à droite. une branche parabolique Avec ça, y égale. de direction la droite de l'équation y égale à x, يعني هي x. Bien sûr, au voisinage de Plus l'infini. plus l'infini. C'est bien. ندوزو دابا نرجعوا لي كيسيون ديالنا. Alors, اش كتقول لنا la question suivante. قال لك اسيدي montrer que quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini, g de x égale. Puis tu dresser le tableau de variation. F prime. F prime. F prime égale. Oui. غادي نرجعوا ل alors نرجع ل alors g اش كتساوي f prime de x X plus Alors, ln de x moins ln de x au carré. allez J'ai f prime de x. 2c. 2c, c'est bien. Alors, f prime de x, c'est quoi? C'est x plus ln de x J'ai de x. moins ln de x au carré. خاصكم ديروا واحد القضيه ضروري خاص تقول f est dérivable sur ديك الهضره اللي كنقولوا. f est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini et pour tout x de 0 plus l'infini on a. صافي؟ نبداو خدامين. يلا لا dérivée ديال x هي 1. dérivée de log de x هي 1 sur x. La dérivée de log de x au carré Il y a 2 ln de moins 2 fois ln de x. prime de x fois ln de x. عرفتوا لا فورميل اللي استعملت هنا ولا لا؟ هي ديك ديال u au carré. دونك اذا كانت عندك فالا اف دو اكس كتساوي مثلا واحد لا فونكسيون على بويسونس ان، اش كنديروا في الديريفي؟ كنديروا في الديريفي كنهبط هذاك ان لتحت، كنعاود نديريفي ديك الفونكسيون اللي تحت من ان ونعاود نكتب اي دو اكس ونقص لها من الاس ديالها واحد. دونك هي هادشي اللي كتبت هنا. غنهبط دو ها هي نديريفي الفونكسيون اللي تحت من الاس اللي هي اللوغ، هي ديريفيتها ونعاود نقص لها من الاس ديالها واحد. الا نقصنا منها واحد كتبقى واحد. صافي. اذا غتبقى عندي هي 1 بلس 1 سور اكس، هاد ديال هي موان 2 فوا 1 سور اكس لوغ دو اكس. اذا هادشي كامل غيعطيني 1 بلس 1 سور اكس موان 2 ln دو اكس ديفيزي بار اكس. واحده المقامات غنلقاوها بلس 1 موان 2 ln دو اكس ديفيزي بار اكس. وهادشي شنو هي؟ الفوقانيه اصلا هي جي دو اكس على اكس. ياك؟ دابا ندوزو لي فارياسيون. On a h, quel que soit x positif, f de x f de égale g de x sur x. Et comme et comme quel que soit x positif, g de x est positif d'après la question 1, d'après la question fin de nage, et x strictement positif, donc, quel que soit x dans l'intervalle 0 plus l'infini, f' de x, donc, f est strictement croissante sur 0 plus infini. صافي؟ نضربوا شويه باش نحاولوا نكملوا هذا الشيء. غندوز هنا. شنو طالبيني ثاني؟ انا لقيت étudier la position relative de CF et delta. Donc غندير لكم بسرعه البوزيسيون relative de CF. ما درناش حتى لو طابلو دو فارياسيون. لو طابلو دو فارياسيون صافي بلا. مالو هو قال لك طابلو دو فارياسيون؟ بغي سير طابلو دو فارياسيون تقدر ديرو ماشي مشكل صافي. ديرو طابلو دو فارياسيون. حنا درنا لي فارياسيون. دونك طابلو دو فارياسيون اش غنديرو؟ غدير هكا هنايا الاشاره ديال f de x هي موان عند 0 بلس انفيني صافي تبين كرواسونت. شحال لقينا ليميت عند بلس انفيني؟ لقينا بلس انفيني. ليميت عند 0 بلس شحال لقينا؟ لقينا شحال؟ موان انفيني. صافي ها هو الطابلو دو فارياسيون. صافي ندوزو دابا لاش
لا كيسيون اللي كانت عندنا قبيله شنو هي نسيتها كاع. بوزيسيون ريلاتيف. tu dis la position relative de CF et delta. Delta كانت l'équation ديالو شحال؟ هو y يساوي x. X. دونك حنا عندنا f de x كتساوي شحال؟ هي x plus ln de x moins ln de x au carré. Donc f de x moins x égale combien؟ هي ln de x facteur de 1 moins ln de x. إذا خصني ندير الإشارة ديال هذا البرودوي. يعني هنا عندي x ln de x معروفة في كتنعدم، يعني كتنعدم في واحد ياك، و 1 موان ln دو x غتنعدم في او ياك، يعني غديروا ln دو x كتساوي 0 غتعطيك ln دو x كتساوي 1 يعني x كتساوي او اس 1 يعني او. صافي. دابا هنا غديروا الفرق. ياك دونك هنايا ني با ديفيني. قلنا هذه لو سين كونترير هنا غدير، المهم هنا كاينه موان معروفه اللوغ، هنا بليس هنا بليس، وهذه غتنعاد امتى غتكون هذه كتنعدم في او. غنمشي هنا الموان لو سين كونترير هنا قبل ما في كتنعدم ندير بليس بليس وهنا موان. ولا غدير واحد القضيه غتقول غنقلب على هذه امتى غتكون بوزيتيف. دونك عندي 1 غيكون كبر من لوغ دو اكس، يعني لوغ دو اكس كبر من 1 يعني اكس كبر من او اس 1 يعني اكس كبر من او. صداعات يا ربي السلامه، ما عرفناش هادشي كاع. واش رشيد نيتحمو ما كاينش هنا؟ رشيد ما كاينش معاكم؟ لا ما كاينش الصيف. بغينا نسولو هذاك اش داروا هذاك السيد اللي داو من حدانا. تضرب فيه. والله عرفتو فيه غير حيت العائله ديالو داكشي ما عرفتش شنو داروا معاه. نورمالمون خصنا يديو حتى عائلة. وراه يداو عائلته، بغينا نشوفو غير واش الامور عندهم مزيانه ولا. يلا نكملوا هنا بليس هنا موان. لا وي واو بلاتي اشنو قلنا ان هذا غيكون بوزيتيف ملي غيكون اكس فايت او. غلطت ياك؟ العكس صافي انا اللي غلطت. لا بلاتي هذا غيكون بوزيتيف ملي غيكون هذا هنا، يعني هذا صغر هنا ما قلبش هذا الشو، هذا ما قلبش، غيكون بوزيتيف ملي غيكون اكس صغر من او. صافي مزيان. دونك غادي ندير هنا اش نقول سي اف اي au-dessus de d sur h 0 1 او بلس 2 غيكون فوق منه على 1 او فوق منه F. اون دوسو en dessous de d sur h 0 ار 0 1 او بلس 2 et او بلس بلس 2 انفيني. صافي ولا ديروها في الطابلو تندوزو لكم. دابا غنمشيو لاخر سؤال شنو هو، نحاولوا معاه قبل ما يسالينا هادشي. نشوفوا نحاولوا مع الراس مع الله ودي ما يتقطعش لنا هاد الفيديو هادي. Alors, construire CF dans le repère orthonormé OIG. Donc, غادي نمشيو نحاولوا نرسموا CF. Donc, la fonction elle est croissante ياك. Donc, غادي نديروا لا ديريفي ما كتنعدمش. نعطيكم غير لاليغ ديالو نتوما غادي تعرفوا من بعد. شنو عندنا؟ كان عندنا اكس كيساوي 0 اسامبتوت فيرتيكال هو هذا ياك. دونك بعدا اول حاجه خصنا نرسموا المعلم. خصنا او اي جي تكون باينه ياك. الوغ شنو قلنا؟ عندنا السي اف ادمي une branche parabolique de direction la droite d'équation y يساوي x، يعني هذا. وشفنا لا بوزيسيون ريلاتيف كاين عندنا ما بين 1 و او، خصنا نردوا البال. دونك عندنا 1 و او، ها هي او مثلا هنا. شنو قلنا؟ فوق منه ما عقلتش مزيان. اش قلنا من موال انفيني حتى الان؟ شنو قلنا؟ موال انفيني 0 كاين 0 1 شنو قلنا؟ ديجا عندنا هذا تحت منه عندنا هذا راه اسامبتوت خص منحنى جاي من حداه هكا هنا لتحت ياك. غادي يطلع شويه فوق من هذا هكا وغيتم غادي بحال هكا ياك، وغيعاود يرجع ثاني لتحت. وعندنا ان برونش بارابوليك دو ديريكسيون هاد لا دغوات، دونك يبقى غادي يدير بحال هكا. صافي نتوما غترسموا بعض النقط باش تجيبوا داكشي مضبوط. خذ مثلا صوره 5 و 6 باش تجيبوا داكشي مزيان.
هذا هو الدغوا ديكواسيون y يساوي x وهذا هو السي اف. صافي واضح. وي دونك شوفوا الا كاين شي كيسيون. با دو كيسيون نو نوقفوا هنا. وي وي دونك باقينا اكزرسيس، واش فيكم ما يكملوا ولا نخليو مره اخرى؟ ما تحشموش مني، انا ما عنديش مشكل، غير قولوا لي واش بغيتوا. خلونا نعرف. عييتوا عارفوا ما تكونوا عييتوا. دونك نخليو مره اخرى ان شاء الله ثاني. صافي مزيان صافي شكرا. انتم دابزوا معاه مره اخرى ملي تكونوا مسالين قولوا لي نخدموا غدا ولا بعد غدا ولا وقت اللي بغيتوا. يلا الله يعاونكم. الله يعاونك. شكرا. نعم الله يعاون. سلام.